السلام عليكم ومرحبا بكم مع شهيوات ام نوفل. اليوم غنقدم لكم طريقه تحضير العصير بالليمون والبرتقال. عندي هنا برتقال وضعته في المجمد او في ال congélateur لمدة 3 ساعات. غادي نقطع البرتقال على 4. نحتاج كذلك الى 100 غرام من السكر سنيده، اللي ما يحبش السكر ممكن ما ديروهش، ونطحن الخليط. في الخلاط الكهربائي الشكل ديالو هو هذا. غادي نكبو في اناء. وغادي نضيف عليه نصف لتر من الماء وغادي نخلطو. والان غادي نصفيه. بعد ما صفيته غنزيد فيه لتر من الماء. الشكل النهائي ديال عصير البرتقال والليمون هو هذا، تيجي زوين وتيجي لذيذ. نتمنى هاد الوصفة تكون عجبتكم وتجربوها. لا تنسوا المشاركة في القناة شهيوات ام نوفل، تابعوني في la page فيسبوك شهيوات ام نوفل، ونقول لكم مع السلامة الى وصفه جديدة ان شاء الله.